والراجل. واش عارفين شحال مرة سمعنا هاد الجملة في القهوة، في الدار، في الزنقة، وحتى في الطويس؟ إلا غلطتي في البلاصة تسمعها. ولكن دابا السؤال المهم، اشنو هو الراجل؟ ولا شكون هو الراجل؟ واش هو اللي صوته عالي، ولا اللي كيغلطو، ولا اللي عنده العضلات والبويدرات، ولا اللي كيكتب في الفيسبوك المرأة بلاصة الكوزينة وهو براسو باباه ما عارف بلاصتو فين؟ اليوم غادي نفكو هاد اللغز وغادي نعطيو علامات إذا كانت فيك مرحبا بك في نادي الرجال المتحدين، إلا ما كانش فيك سير ولدي تلعب مع الدراري. الراجل هو اللي كيتحكم في غضبه ملي كيتعصب وكيكون صعيب الاستفزاز ديالو، وهذا كيخليه يكون قادر يتحكم في تصرفاته وردود افعاله، وصعيب شي حد يطيحو في شي فخ اللي مولاه كيتعصب وكيطيح في شي مشاكل يندم عليها من بعد. الراجل هو الكلمة، كيوفي بوعده، الا قال غادي يجي في 8 كيجي في 8، ماشي كيجي في 9 يقول لك راه كنت قريب غزحان. قريب فين؟ رجال ولا درتي شي وقت التزم بيه. الراجل هو اللي كيتحمل المسؤولية، ماشي هو اللي كيقول راه الظروف، راه الحظ، راه الزهر العوج، راه القمره ما طلعتش من بلاصتها. الراجل اللي كيغلط كيقول انا غلطت، الا جا معطل الخدمة كيقول انا جيت معطل ماشي مشى عليا الحال، وفي المدرسة يقول لك تسد عليا الباب، اجي سيدي في الوقت غتلقاه محلول. الراجل ماشي اللي يزبلها ويقول راه انت اللي فهمتيني غلط ويبغي يمسحها فيك، لا، الراجل يتحمل مسؤوليته. الراجل هو اللي كيسمع، بمعنى هو اللي كيتصنت ويعطي الخاطر، ماشي كيهضر بوحدو وإلا دويتي كيقاطعك، كيبغي غير يبقى داخل خارج في الهضرة وشي حاجة ما يعطيها لك بلا شي معنى ما تخرج منه بيه. الراجل اللي ما كيسمعش ويكون عنده حسن الاصغاء راه غير بوق متنقل داوي خاوي، ومع الوقت ما كيبقى يسمع ليه حد. الراجل هو اللي خدام على راسو، كيطور راسو، كيتعلم، كيحسن من وضعه، ماشي جالس في القهوة من 8 ل 8 ديال الليل وكيحلل في الكره والسياسة والاقتصاد وهو ما عندوش حتى باش يخلص ديك القهوة، وغا قاجر امو ولا اختو باش عطاو فلوسها. الترجيل وخدم، وإلا ما لقيتيش اللي داس بقديم اللي كاين وانت كتقلب حتى تلقاه، حيت الجلسة ما فيها ربح. الراجل هو اللي كيعترف بالخطا، الاعتراف ماشي ضعف، الضعف هو تبقى غلط وكتكابر ومتكبر. الراجل المكابر المتكبر ما كيزيدش لقدام وكيخلي اللي دايرين به يبعدوا منه، في واحد الوقت كيبقى غير بوحدو، عاودني منك الهويعه. الراجل هو اللي كيعطي قيمة للكلمة ديالو، الكلمة عنده بحال العقد، contrat مسجله ومحفظه، ماشي كيقول اليوم حاجة وغدا ينكرك يقول لك انا لا ماشي هادشي اللي قلت لك، فين وريني الفيديوهات، جيب الشهود. هادي ماشي راجل، هادي كتسمى شلاهبي تشلاهبيت. الراجل هو اللي عنده الغيرة، غيرة على بلادو وعراضو، غيرة على أهلو وناسو، ما يبغي اللي يدوي فيهم ولا يشوف فيهم شوفة ناقصة، كيدافع عليهم ويحرسهم ويسترهم ويدير لهم مقومات الستر وأسباب الستر وما يخصصهم من حتى شي حاجة حسب استطاعته. الراجل هو اللي ما كيهربش من المواقف، من الخدمة، من المشاكل، من المواجهة. كاينين شي رجال أول ما يبان المشكل كيوليو خارج التغطية، وحشومة نسميهم تا رجال، إنما الرجال الحقيقيين كيواجهوا المشاكل والازمات ويلقاو لها الحل، وهي اللي قلنا حس المسؤولية. الراجل هو اللي ما كيبينش قوته على اللي ضعف منه، ماشي هو اللي كتلقاه قاصح غير في الدار ومع العيالات، ولا شي راجل كبير ولا شي راجل دريويش، ولا مع جيرانهم كتلقاه في دربهم داير صعصع، وفي الزنقة كيولي سوسو. دي لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا غير كيبعد من دربهم كيولي بحال داك الفار السارد اللي عاد خارج بشي قادوس باغي عافيني يتخبى. وفي المواقف اللي كتبغي القوة وتبغي يكون حاضر والو ما كاينش. الراجل هو اللي يحترم الوالدين، ماشي يقول هذوك الناس قدام وما فاهمين والو، لا سيدي عطيهم احترمهم ودير لهم القيمة ديالهم، قيمتهم من قيمتك، وحطهم في المستوى اللي يليق بيهم، راك انت بيهم وبلا بيهم ما تكون والو. الراجل هو اللي ما يلعبش دور الضحية، كل مرة ردني ضدي، غا حاضيني من 86. راكم عارفين خونا. لا خويا انت اللي ضد راسك، اجمع الوقفة وتخدم راه تحت بحاضيك. الراجل هو اللي يضبط وقته، عنده نظام، ماشي كيعيش بعقليات نشوفوا اش غيوقع، راه ماشي فيلم، هادي راه حياتك، نظم وقتك. الراجل هو اللي ما يبقاش تابع القطيع وتابع ليا اللي جات الموجه تديه، اللي داروها صحابو يمشي يديرها، ما خاصوش يدير بحالهم. الراجل بلا شخصية بحال الخبز بلا ملح، موجود ولكن بلا طعم. الراجل يكون شخصية وما تتبعش الناس في اللي كاين. الراجل هو اللي كيحمي سمعته، عارف السمعة كتبنى في سنين وكطيح في story واحد، ماشي اي حاجة تحطها في السطوريات. وحياتك الخاصة راها سمعتك، واخلاقك راها تهي سمعتك، وكلمتك تهي راها سمعتك. تهلا فيهم، تهلا فيهم وليدي، تهلا فيهم. الراجل هو اللي كيكون كريم، ماشي بالضرورة تكون كريم وسخيف هي الفلوس ولا بالفلوس تكون عندك فلوس بزاف عا كتشتت فيها. الا عطاك الله مرحبا، الا ما عندكش عطا الله. فاش تكون سخي، كون سخي في المواقف ديالك، كون سخي كيفاش الناس يحتاجوك وقف معاهم وجري معاهم، كون سخي في المشاعر ديالك مع اهلك وحبابك، سخي في الابتسامة. عطا الله فاش كنت سخي، فكر راه تلقى شي حوايج ماشي فلوس، ماشي بحال شي واحد كيبخلوا عليك حتى هذيك الشكرا الا درتي معاهم مزيان ما يقد يقولها. الراجل هو يكون صاحب المبادئ، ماشي اليوم عنده رأي وغدا يبدلو حيت تبدلات الموجة. ما تكونش غريح اللي جات تديك، كون ثابت على المبادئ وخاصة تكون عندك، وطبعا تكون مبادئ أخلاقية وإنسانية وزوينة. الراجل هو اللي كيبني ماشي كيهدم، كيصلح العلاقات، كيقرب بين الناس، وكيدخل خيط ابيض، ماشي غير يدير الهضرة ويجي فيها ويشعل الفتيلات وينوض النواعر ويهرب. الراجل خاصو يكون يخاف الله وكيحاسب راسو. الرجولة ماشي عضلات، الرجولة ضمير صاحي وضمير فايق وحي. الا كان ما عندك ضمير يحاسبك ويأنبك ما عمرك ترجع على الغلط ديالك وكتبقى غادي في الهاوية. الرجله اسلوب حياة وخاصك تعتني بها وتبنيها وتكون راجل بمعنى الكلمة، ماشي غير بالسميه. ما تكونش عذكر وكيقولوا لك راجل، هذيك الساعة راه انت غالط في راسك. كون راجل بكاع داكشي اللي قلنا، وغادي هذيك الساعة تعرف انك راجل ورجوله. وراه تا بعض العيالات، ماشي بعض، بزاف العيالات كيكونوا راجل. شحال من مرة كيقولوا انت رجوله. دابا قول لي واش انت راجل ولا غير ذكر عنده بطاقة تعريف وعنده la carte؟ الرجولة ماشي بالصوت العالي ولا بالعضلات والبيدر ولا ب statut انا ما كنلعبش، انا ما كنديرش، انا ما كنفعلش. الرجولة سلوك، موقف، كلمة، ضمير. الا عجبك الكلام راك غادي في الطريق الصحيح، ولا ما عجبكش راجع نفسك. ترجلوا معنا خوتي، ترجلوا معنا وليداتي، ترجلوا معنا، راه ولينا دايرين بينا عن الرعاوين هاد الساعة. انا زمان كان الرجولة والطفوله، ولكن كانوا كيكبروا عليها حيت ما كانش هادشي ديال اللي ولا دابا ديال كثرة الضباخات. كان بنادم كيحس بالمسؤولية وكيهزها من صغره، من الطفولة ديالو كيتشبع بها، يا من القبيلة يا من المجتمع، شي حاضي شي، ولكن بطريقة زوينة، شي مقابل شي بهذا المعنى. يعني كل واحد قلبو على الاخر وكل شي هاز لها من الاخر، واللي تضرك تضرني، وعايشين في مجتمع زوين غالبه فيه الرجولة اللي كتخلي المجتمع يزيد لقدام. هادشي هو اللي كان بكري، ماشي بحال دابا اللي ولا كل واحد كيقول نفسي نفسي، تا واحد ما باغي يعقل على الاخر. الرجله انعدمات الله يستر في هذا الوقت، واقول غادا وكتنقارض، والله يستر والله يجاوبنا في الصواب وصافي. وهذا ما كان، ودوزو بخير.